الاشياء الايجابية في الهاتف النقال وشنو هي الاشياء السلبية. نتمنى تكونوا استفدتوا. كاين هذا الشيء السي المدني ولا؟ كاين. هاد القصة هذه وقعت صديق ديالنا الابن ديالو السي البوزيدي. السي البوزيدي، وهذه ما بين القصص الواقعية حنا خديناها من صديق ديالنا اللي ولدو وقع له مشكل في البصر ديالو، وقررنا اننا هذه النصيحة نقولوها للاطفال اللي كيكونوا في المخيمات كاملين. اليوم غادي نختموا غادي نختموا. بغيت نعرف في المخيم ديال سيدي كوكي واش استفدتوا من هذه المسرحية ولا ما استفدتوش؟ لا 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 لا. واش استفدتوا ولا ما استفدتوش؟ ايه. اش غادي نعرف؟ تقولوا لا. استفدتوا. غادي نعزلوا شي اللي غادي هنا واحد الصغيرة غنديروها لنا باش نعرفوكم واش استفدتوا من القصة ولا لا. هادشي اللي كاين. من بعد غادي نبداو، اسمع، غادي نبداو واحد اليوم كينصح الصديق ديالو باش ما يبقاش يستعمل الهاتف.